السلام عليكم، سيتو معكم عمو جمال درويش العربي من مدينة عين مليلة، من وسط جنان العبيدي اللي حدا السطاد. حبيت باك نضرب طبلة هذا ال projet تاع ال projet du siècle، هذا هو تاع القرن، هذا هو المشروع تاع القرن. عين مليلة بكري، كي نقولوا بكري من بعد الاستقلال كانوا فيها زوز ولا ثلاث piscine ات تعلمنا فيهم كل عمان، الحمد لله تمتعنا بهم. جاونا العلماء تاع اخر الزمان هم داروا لنا piscine، هذه la piscine تاعنا جماعة، يعني مغربة سبحان الله. انا شفتها في زوز بلايص، لهنا وفي دوار في الصحراء جويهة تيميمون، la même chose piscine وهي مزبلة. السلام عليكم.